غريب يا قلبي وأنت تنهار، أفديك بعمري وسنيني الصغار، أهفو إليك بملء كفي من واحة الأفكار. تهاويت بين دلوعي وأبيت الانتظار، بعثرت شجوني بعيدا في سحيق الأغوار. بسطت لي واحد ظنوني وغفلت عني زماني الغدار، تركت لي أغصاني بالية تناديك بدعوة المختار، فكيف تأتي وأنت تنزف بين جوارحي ليل نهار؟ أمي، بحثت في كل العطايا فلم أجدك، وكان أجمل منايا أن أعيش في ظلك. منحني الله الهداية لأخطو خطواتي نحوك، حلقت بعيدا في السماء وتنسمت عطر قلبك الذي يمنحني الحياة كلما نطق لساني باسمك. الشمس تتزين في الماء وتنتظر، احمر وجهها خجلا هكذا جاء القمر. كشف بريق عينيه لهيب شوقها وحنينها وهي له تنتظر، اخفت نفسها وخشيت ان يرى ذوبان قلبها الذي بات من فراقه لها يعتصر. سارعت ولملمت خيوطها الذهبية وراحت بعيدا في مكان مستتر. قضى القمر ليلته وحيدا في محرابه، متوسلا للفجر أن يأتي مسرعا. يرى محبوبته التي كاد قلبه لها أن ينفطر. وها هي تأتي من جديد تبعث إليه دفء شوقها لتحميه من برودة وحدته في كل ليلة من ليالي العمر.